البقاء لله. الحمد لله انك بخير. بس ازاي ده حصل؟ قدره. المهم الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. طمنيني عليهم. انا وصلت الرسالة اللي انت قلت لي عليها وطمنتهم عليك، وهم كمان بيطمنوك عليهم. الحمد لله هم كلهم كويسين. في ايه يا نادية؟ مالك؟ انت مخبية عني حاجة؟ حاجة ايه؟ حازم كويس. الحمد لله خرج من المستشفى وكلهم كويسين والحمد لله. امال في ايه؟ انت مخبية عني ايه؟ نادية انا حافظك كويس. صالح عارف ان احنا متجوزين وقال لهم على كل حاجة. والله العظيم ما اقصد ان انا اضايقك ولا حتى شايلك الهم، بس انت قلت لي ان انا ما اخبيش عليك اي حاجة، وانا ماليش في الدنيا غيرك. هايدي عرفت. هو ده اللي همك؟ يا نادي، هو ده اللي هممني. اللي هممني اني ما اظلمش حد. هايدي ما تستاهلش اني اظلمها، ما تستاهلش انها تعرف خبر زي ده من حد غيري، ما تستاهلش اني ما اروحش وما اسالهاش. اعمل لك ايه؟ ايه اللي يرضيكي؟ انا لازم اكلمها نادية. مش هتقولي اتفضلي؟ لا مؤاخذة يا رودي هانم، اصل الشقق بتاعت الناس الزبالة دي ما بتبقاش قد المقام. انت عارفة بقى الريحة والكمكمة. هانم انت لسه زعلان بقى؟ لا انا ايه اللي هيزعلني؟ انا كنت محتاج القلم ده عشان افوق، عشان اعرف كويس اوي انا دخلت اللعبة ليه دي من الاول، عشان اخد حقي وبس. ولحد ما ده كان يحصل ما كانش ينفع ابص لواحدة زيك. خلاص بقى يا يحيى سامحني، انا والله كنت مقفوره وما كنتش عارفه بقول لك كده ازاي. حلو قوي الخاتم ده. عجبك؟ طبعا، بس مش مقاسي. ما تعودتش البس حاجه مبهوقه. لا مؤاخذه بقى يا رودي هانم، انا هستأذنك تمشي. اصل انا جايه واحده من صحباتي دلوقتي تسهر معايا، هنزبل شويه مع بعض، وانا مش عايز اوريكي مناظر ما تعجبكيش. اخاف عليكي اللي تتوسخي. الحمد لله على سلامتك يا جيهان. مش احسن دلوقتي؟ طبعا احسن بكتير يا سليم. الحمد لله يا عم سليم، الدكتور طمنا. الحمد لله. بس بصراحة أنا بجد بقيت كويسة لما اطمنت على زكريا. ربنا يطمن قلبك عليه دايما. على فكرة انا طول الوقت بطمن عليه، بس من بعيد لبعيد، ما اقدرش اقرب. لو قربت هيبقى خطر عليه. انا عايزك تطمني يا جيهان، زكريا كبير بجد، وهو عارف كويس هو بيعمل ايه. يا رب يا سليم، ما احنا لو ما رجعناش بيتنا هنخسر كتير قوي. الموضوع ده مش مطروح اصلا يا ماما. عندك حق. ولا انا عارف ان كل واحد فينا بيشتغل من سكته، بس اللي انا مش عارفه بقى احنا ليه ما بنكلمش بعض؟
عشان زين الله يرحمه هو اللي كان بيجمعنا. الله يرحمه بقى. بس احنا كمان لازم نتعلم ازاي نفضل مع بعض عشان ما نغلطش. هيحصل يا جيهان. لازم ولاد زين العطار يتلموا تاني. لا على فكرة، هو فين حازم؟ عند عز وندى، مش عايز يسيبهم. ايه عز وندى دول؟ العيال النصابين دول اللي بيرموا بلاهم علينا؟ قول لي يا سليم، هو انت شايف انهم نصابين بجد ولا انت بتقول كده بس عشان زين؟ لا انا بقى مصدقهم. مصدق انت كمان يا صالح؟ لا طبعا، دي عيال نصابة بيرموا بلاهم وعايزين يطلعوا بأي قرشين. عموما انا عايزك تطمني، الموضوع ده انا هبقى اتصرف فيه بس بعد ما كل حاجة ترجع لمكانها. كيفك يا هيدي؟ الحمد لله يا رؤية، انتوا عاملين ايه؟ ما بقيتش عاوزة أعرف ولا عاوزة أفتكر اللي أنا عايشة فيه. في حد جنبك؟ خير يا رؤية، في ايه؟ كنت عاوزة أقول لك ما تظلميش زكريا، سيبي له فرصة لما يرجع يحكي لك كل حاجة. وانتي تعرفي اخبار زكريا منين؟ عرفت مني يا هايدي. انا مش لاقي كلام اقوله. كل اللي انا عايزه انك ما تزعليش مني. زكريا، كان نفسي اقول لك اني مبسوطة اني بسمع صوتك دلوقتي، بس اللي انت عملته مش هقدر اسامحك عليه، وكل الكلام اللي ممكن يتقال ما ينفعش يتقال دلوقتي. طلقني يا زكريا، طلقني. الو، انا لازم اروح لها. تروح لها فين يا زكريا؟ أنت ناس إنك مطلوب. انا مش هفضل طول عمري هربان، وهربان من حاجه انا ما عملتهاش. ممكن أسألك سؤال؟ عارفه، نادية دي تبقى ام ابني، لكن هايدي مش مراتي وبس، دي بنتي كمان. الو، طبعا انت عارف انا مين. طبعا عارفك يا سليم بيه. بس اللي ما تعرفوش بقى يا سميح ان انا ما بنساش، واني استاذ في رد الديون. دين ايه يا سليم بيه؟ انا اللي عندي قلته قبل كده، وعشان خاطرك هقوله تاني. جزاير على عينينا وراسنا، بس احنا ما عندناش بلطجيه. انا مش عارف ايه اللي مزعلك في الحكايه دي. احنا نخدم بمزاجنا، محبه يعني، لكن مش تحت امر اي حد. الكلام ده هقوله تاني ولا تاني ولا تالت، وقت الكلام عدى. ما هم زي ما بيقولوا يا سميح، اللي بيقول ما بيعملش، واللي بيعمل ما بيقولش إلا لو كان خايف. اسمع يا سميح، أنا عارف إن ياسمين زين العطار عندك، وأنا مش بكلمك عشان أقولك أنا هعمل فيك إيه لو فكرت تيجي جنبها، لا، أنا بكلمك عشان أقولك أنا هعمل فيك إيه عشان تقضي بقية أيامك خايف. ما هو أصل الدفاتر القديمة يا سميح قبل ما تتقفل بتتسدد وبعدين بتتحرق. نادية، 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 مالك يا نادية؟ نادية، ايه اللي حصل؟ قولي لي انت ايه اللي حصل؟ مفيش، انا حسيت ان انا تعبانه شويه، قلت ريح على السرير، بعد كده ما اعرفش ايه اللي حصل. طب ارتاحي، انا هبعت اجيب زكريا. لا استني، انا مش عايز زكريا يعرف اي حاجه، سيبيه في اللي هو فيه. لا، لازم زكريا يعرف، لازم يكون جنبك. زكريا مش ناقص، ما تقوليلوش اي حاجه، انا خلاص اهو بقيت كويسه. لا، مش كويسه خالص، ارتاحي، انا هجيب لك حاجه تشربيها. ماشي، بس أمن عليكي ما تقولي له أي حاجة. أنا مش بتاع كلام يا سليم باشا، ده راجل عملي.
واديك شفت الراجل اللي قدامك ده يقدر يعمل ايه. وعموما اعتبر اللي حصل ده مجرد عربون محبه. الشهاده اللي اسلم بيه الراجل ده خلص موضوع غزال من غير ولا غلطه، على نظافه. طب ما دام نظافه بنظافه بقى نفرع واحده نظيفه مع بعض. لا استنى انت يا فتحي، خلينا نخلص كلامنا الاول. عداك العيب يا سليم باشا، نخلص كلامنا الاول. انت قلت ان اللي حصل ده عربون محبه. فتح كلام يعني، بس ده وقت الشغل، وانت عشان راجل بتفهم في الاصول مش عايزها تيجي منك، وانا بعز قوي الناس اللي بتفهم في الاصول. الله يرضى عليك. خد مني ذكر الكلام بقى، ولاد الاصول لازم يتعاملوا بالاصول. تؤمر بايه يا سليم باشا؟ لا ده دورك، وانت عارف كويس انا عايز ايه. عارف، عايز رجاله، والرجاله موجودين على قفا من يشيل، وتقدر تعتبرهم تحت ايدك من دلوقتي. ده دورك انت بقى. اللي زاد في حسابك النهارده، واكيد طبعا بلغوك في البنك، تقدر برضو تعتبره عربون محبه. فتح كلام يعني، ولسه الكلام هيكر، بس انا يهمني تفهم الرجاله اللي هتبعتها انها جايه على موت. الله، انا مبسوط قوي، مبسوط قوي. ربنا هيكرمنا اخر كرم بالقعده الحلوه اللي بينا دي. الحب بيشع بينا. ولسه يا سيد باشا هتنبسط اكتر واكتر. ها، عايز الرجاله امتى بقى يا سليم باشا؟ ما هو مش بمزاجك يا حبيبي، تظهر وقت ما تحب وتختفي وقت ما تحب. احنا مش في بقاله. انا ما اختفيتش هروب منك يا هاشم بيه. انت وصلت اللي انت عاوزه ومبقتش محتاج مني اي حاجه. انا اختفيت عشان عرفت ان اللعبه دي كلها على بعض كده اكبر مني. انا ما بقتش حتى واثق ان انا ممكن احقق احلامي فيها. انا بقيت خايف كل يوم تبعت لي حد من رجالتك يخلصوا مني. والنتيجه ايه؟ ما انا وصلت لك برضه اهو. وكان ممكن الرجاله اللي بعتهم يجيبوك اقول لهم يخلصوا منك. انت عايز مني ايه؟ انت اللي عايز يا اياد. انت اهو بتقول عايز تحقق احلامك، انا اللي ممكن احقق لك احلامك. انت ما خرجتش من اللعبه، انت كنت مريح شويه وانا كنت سايبك ترتاح. دلوقتي بقى انت مش خطيب ياسمين؟ انا عايزك تود اهلها، تروح تزور امها اللي مرميه في المستشفى دي، وتعرف لي بقى اولاد العطارين بيقولوا ايه لبعض، وبيخططوا لايه في الخفا، وبيفكروا ازاي. جاسوس يعني؟ جاسوس ب2 مليون جنيه. وده ابدا فيه من امتى؟ من دلوقتي. يلا اعمل حسابك تاخد بوكيه ورد وتروح بيه لحماتك في المستشفى، وما تقفلش تليفونك تاني احسن ازعل، وانت عارف هاشم لما يزعل. هاشم باشا، تعالى يا يحيى ادخل. طيب بعد اذنك يا هاشم باشا.